السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. اليوم متابعين الكرام سنتكلم عن فوائد قشور البصل التي يجهل فوائدها الكثير منا. من يتوقع أن قشور البصل التي نتخلص منها يوميا تحمل فوائد تفوق البصل نفسه؟ إن لم تصدق ذلك فتابع معنا هذا الفيديو وجرب ما سنذكره فيه. تحتوي قشور البصل على نسبة عالية من مادة الكيرسيتين الفلافوندية المضادة للأكسدة، وذلك بأضعاف النسبة الموجودة في البصل نفسه، حيث تعمل هذه المضادات على حماية الجسم من الجذور الحرة والتلف الذي تحدثه على الخلايا بشكل تراكمي في الجسم. للاستفادة من المادة المضادة للأكسدة الموجودة في قشور البصل، ينصح بشرب مغلى القشور أو طهي الأرز مع منقوع القشور إن لم يعجبك طعمه. كما أن قشر البصل مقاوم للالتهابات، ومن فوائده أيضا أنه يتضمن بعض الخصائص المضادة للالتهابات، لذا ينصح بالغرغرة بمنقوع البصل، حيث يساعد في محاربة التهابات الحلق والفم. وينصح أيضا استخدامه لمواجهة التهابات الجلد والتهيجات والحكة، وذلك من خلال فرك منطقة الألم بالقشور المنقوعة ثم غسلها بالمنقوع. كما أن من فوائد قشور البصل أنها تحارب تصلب الشرايين وضغط الدم لاحتوائها على مادة الكيرسيتين الفعالة في تقليل ضغط الدم، بالإضافة إلى أن القشور غنية بالألياف الغذائية التي تساهم في منع تراكم البلاك المكون من الكوليسترول والكالسيوم، والذي يؤدي عادة إلى تكلس الأوعية الدموية وانسدادها. ومن فوائدها كذلك أنها تخفف من التشنج العضلي في الساقين. عليك فقط أن تقوم بغلي قشور البصل لمدة 15 إلى 20 دقيقة، ثم تصفيته وشربه كشاي قبل النوم بقليل. واظب على هذا الأمر لمدة أسبوع وستشعر بتحسن بإذن الله. قشور البصل تستعمل كذلك للشعر كوصفة فعالة جدا لتقويته وتطويله وإبراز لونه الطبيعي، حيث أنها تساهم في محاربة الفطريات التي تنمو في الشعر بسبب الرطوبة، وبالتالي تساهم في التخفيف من القشرة. ولكي يستفيد الشعر من قشور البصل، يجب غسل الشعر كالمعتاد ثم شطفه بمغلى قشور البصل،
واظب على ذلك لمدة قصيرة وستلاحظ الفرق بإذن الله. كما أن قشور البصل تستخدم أيضا كسماد، فقط عليك بخلط قشور البصل مع تربة السماد، فذلك سيجعلها غنية بالمغذيات النباتية. لم ننتهي بعد من الفوائد الجمة لقشور البصل التي لا نهتم لها ونرميها. إن مغل قشور البصل من الأصباغ الطبيعية، وهنا نخصص بالذكر نوعي البصل الأحمر والأبيض، حيث أنه بالفعل يمكنها تعويضك عن استخدام الأصباغ الصناعية بمنقوع القشور. وتستخدم كذلك قشور البصل في التخسيس، فقط عليك بجمع القشور وتكسيرها، ثم خذ مقدار ملعقة ونصف، اغسلها جيدا، ثم ضف إليها كوبين من الماء، ضعها على النار لمدة 5 دقائق، ثم ارفعها واشرب كأسا قبل الوجبة لمدة شهر، وستلاحظ الفرق بإذن الله. دمتم في صحة جيدة. إذا أعجبكم الموضوع لا تنسوا دعمنا بلايك واشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.